ما تفسير رؤية الزوج يكح ويخرج من فمه دم لكن قليلا تقريبا؟ يعني كح يعني يسعل، يعني السعال. فالسعال في المنام، ففي الواقع عندما أكح أسعل هكذا فإني أعطي إشعار للآخرين بأن لدي مشكل ما، أعاني من مشكل ما. لذا فرؤية السعال في المنام أو شخص يكح في المنام، فهذا يشير إلى أن هذا الشخص ربما لديه بعض المشاكل أو بعض الأشياء التي يريد أن يخبرك إياها، ربما يعاني منها أو هموم أو مشاكل أو مرض أو شيء ما من هذا القبيل. طبعا عندما يخرج شيء ما مع السعال هنا بحسب حالة الحال، فإذا كان هذا الشيء الذي يخرج أي تخلص منه سعل كح وتخلص من شيء في حنجرته فهذا محمود. أما إذا كان السعال عادي ومصحوب بدم أو مثلا مصحوب بمخاط أو بنخمة، فهذا الأمر ربما يدل